يقولوا لي واش الراجل الا جا وعطاك زعما شويه ديال الفلوس وعمرتي ليه الميده وقلتي ليه مازال شاط الخير ما غاديش يفرح يبوس لك فوق الراس. يلا انتم معايا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحتكم؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو اللي غادي يكون تحدي ان شاء الله مع صاحبه قناه اللي تقدروا تكونوا كتعرفوها اكيد، هي خديجه ام شهد، اللي صراحه من المتتبعات الاوفياء ديالها. غادي ندير انا وياها تحدي اللي هو غداء ما خاصوش يفوت 30 درهم ان شاء الله، يكون غداء متكامل كما كتشوفوا معايا. ها هي 20 درهم 10 دراهم، ها هي دايره لا ليست اشنو غادي نمشي غادي نتقدى. ها هي باش حتى حاجه ما غاديش ننساها، ونحاول ندير الميزانيه ديال 30 درهم ما خصنيش نفوتها. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ متابعات قناه حياه ام فرات، متشرفه بمعرفتكم اكيد. ومهم معكم خديجه ام شهد. اليوم ان شاء الله دايره واحد التحدي انا والاخت حياه ديال الغديوه ب 30 درهم، يعني ما خصنيش تفوتوا ب 30 درهم، شي حاجه اللي تكون زوينه اقتصاديه وفي نفس الوقت تكون سباعيه كيف كنقولوا، يعني تكون كتكفي العائله كامله، ماشي ديال شخص او لا زوج. المهم الا كنتو اول مره غتشوفوا القناه ديالي ولا اول مره غتعرفوا عليا، معكم خديجه ام شهد. قلت في الاول وعاودتها المهم ديرت عليا، معكم خديجه ام شهد من قناه خديجه ام شهد. مرحبا بالجميع، وتشرفت معك اخت حياه، وليا شرف انني انا ندوز انا وياها في التحدي اليوم. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف، غادي ندوزو للتحدي وغادي تكونوا نتوما المتتبعات اكيد هما الحكم. غادي تختاروا شكون اللي احسن، ماشي شكون اللي احسن ولكن شكون اللي قدرت تخرج ب 30 درهم شحال من حاجه. هيا بينا. هانتوما كما شفتوا خديت 3 ديال الخوخات، ها هما 3 خديتهم ب2 دراهم، وخديت وخديت لاداند ب 15 درهم. ها هي مع الكتبيه غير حدا، ها هي 15 درهم. دابا يعني شحال بقات ليا 260 غنحاول ندير بها الخضره وداكشي اللي باقي. دعيو معايا يا ربي تبقى ليا. عليك مولانا. كما شفتوا خديت ربيطه ديال معدنوس وقزبور. اصلا جيت عند هذا السيد كيتصاوب مسكين، حسب ليا هاد الجوج هادو بدرهم. ها انتم ها شفتوا، المهم ها درهم. عرفتي راه تموتوا عليا بالضحك. ملي كنتقدى الا جاب الله كنقول لا راه شوف عطيني. مشيت عند مول الليمون، والليمون كما كتعرفوا راه غالي. قلت لهم لا عافاك عطيني غير 3، راه دايره تحدي. هو تسعدر معايا مسكين ثمن مناسب، خلى ليا جوج ب3 دراهم. دوزي هنا بتمزره عندك السيمون. ايوا صافي دابا بقات لي درهم، غناخذ درهم ديال السنيده. هو صافي نمشيو نشوفوا التحدي هذا. هاي قفيفتي ها هي شفتوها. يلا انا غادي تبعتني واحد المراه قالت لي اشنو دايره، قلت لها راه دايرين تحدي. كضحك قالت لي الحمد لله اللي ما جيتيش في العشيه. مع مشيت لواحد البلاصه عندنا تماك كتكون شويه رخيصه، قالت لي والحمد لله مشيت في العشيه يبدا كلشي. وصراحه تحيه للناس الخضاره وتحيه المغاربه، فيهم واحد السيمه اللي زوينه. ملي كيشوفوك زعما ما قادينك شو داكشي يقول لك هي سيري ماشي مشكل، زعما تعطينا ماشي مشكل. ولكن لا، انا بغيت نحاول ناخذ بداكشي، يعني داكشي اللي عندي خاصني ما نفوتش وما يتساني حتى شي حاجه. والحمد لله يلا انا مقديه ان شاء الله يكون خير. يلا جيت انتما كما كتشوفوا غادي نوري لكم اشنو تقديت. هيا كما شفتوا معايا. المهم ندير معكم عمليه حسابيه. هنا هذا كما قلت لكم 15 درهم، ها هو حليته بيض نغسلو 15 درهم. بقات لي 15 درهم. خديت 3 ديال الخوخات هما ب2 دراهم. هادو من الليمون مع غالي والله الا غير تصاوب معايا. قلت لي انا غير جوج وتحدي وداكشي. خديت حسبهم ليا ب3 ديال الدراهم، يعني هي شحال هي 20 درهم هنا ياك. بقات لي الخضره خديت هادو حسبهم ليا بدرهم، هما 2 ربيطات والله الا حسبهم لي بدرهم. تحيه للناس ديال طراس تبارك الله عليهم، الخضره ديالنا. وخديت هنا درهم بيضه بدرهم، وهادي درهم ديال السنيده يعني 3 دراهم. على هنا 140 ريال. هاد الخضره دار ليا خضره مخلطه 140 على 3 دراهم هي 10 دراهم.
على 20 درهم هي 30 درهم صافي. المهم عمليه حسابيه 100%. المهم ماش واحد القضيه شنو غادي ندير بالنسبه للسنيد، بالنسبه للتوابل وبالنسبه للزيت والدقيق اللي راه كاين في الدار، هادو غيكونوا ابار، يعني انا خديت داكشي باش ندير الغدا. المهم اول حاجه غادي نسبق هاد الفيلي ديال الدجاج، ها هو تشوفوا غادي نغسلو بالحامض. ونحطو يتسقطر باش نصوبوه. كما شفتوا هزيت من الخضره اللي خديت 3 خيزوات، حيت اصلا درت عرفت شنو غادي ناخذ 3 خيزوات و3 ديال الخوخات وجوج ليمونات. من الاحسن ديروا 3 ديال الليمونات، انا ما لقيتش قد الخوخ قد الليمون، ولكن انا ما لقيتش مي ماشي مشكل. صافي غادي نقطعهم هكا طريفات هكا وغادي نديرهم في الكوكوط باش يلاه يبرد ليا مزيان. سبقت العصير هو الاول. صافي هنا من بعد ما كما شفتوا قطعت الليمون داكشي غادي ندير المهم الجهد ديالكم ديال الحلاوه اللي كتبغيو. غادي ندير تقريبا 3 ديال المعالق، هيا ديك درهم ديال السنيده، وغادي ندير ايترو ديال الماء. هادو كما شفتوا هذه القرعه راه كتهز ايترو ونص، يعني انا غادي ندير غير جهد ديال الايترو، وغادي نسد عليها الكوكوط تقريبا شي 20 دقيقه من بعد ما تصفر. صافي هنا درت الدلجان باش نصوب الزالوك، درتو غادي يتشوى، ها هو كما شفتوا معايا. هنا ها هو الدلجان تشوى ليا، صافي غادي نحيدو. من الاحسن هكذا على فاش كتقليوه كيهز الماء بزاف، كيهز الزيت، نقول لكم كيهز الزيت بزاف الا قليتوه. صافي غادي نحيدو. هنا غادي ها هي الباربه درتها تسلق، هذا مطيشه والفلفله حتى هي من بعد. غادي ندير الفلفله غادي تشوى غير فوق هنا بلا كسكاس. هنا خيزو اللي بقى ليا غادي نقطعو باش ندير شويه ديال الخيزو مشرمل. من بعد ما شويه ديك الفلفله هي درتها فاش غادي نديرها بالزالو. هذا الدلجان من بعد ما تشوى ونقيتو وجدت مطيشه. صافي خيزو راه هو كيطيب، الباربه حتى هي راهي كطيب. هنا بالنسبه لا شابلور صوبتها غير في الدار بلا ما تحتاجوش تشريوها. المهم الا عندكم الخبز بحال هكا كارم كتشدوه كتسخنوه شويه في الفران صافي، وغادي نديرو في الميراج ونديرو شويه في المولينكس كيجي مزيان. كما شفتوا معايا ها هي لا شابلور، ها هي دغيا ساهله دغيا كتوجد. بقى لي هاد شويه حتى هو، غير انا من الاحسن كندوزو في المهراز هو الاول. المهم بالنسبه للفيلي ديال الدجاج غادي نوجدو ديال لداد. المهم بحال انا خديت ديال لداد اللي خديت. هذا الدقيق غادي نديرو على شكل كنتاكي. غادي ندير فيه هاد العطريه هادي كما قلت لكم. بالنسبه للعطريه راه موجوده في الدار ما درتهاش. الا عندكم الثومه بودر احسن، انا ما عنديش درت غير الثومه هكا. غادي نحك فيها تقريبا حكيت فيها شي 2 دراس ديال الثومه. هيا تقريبا هنا كما شفتوا معايا درت معلقه كبيره ديال التحميره، شويه ديال السكنجبير وشويه ديال البزار.
شويه ديال الملحه، غادي نخلط مزيان. من بعد ما غسلته كما شفتوا وتسقطر ليا مزيان، غادي ندير ليه شويه ديال هذا الدقيق هذا تنبي صافي نقليه ونهزو، يعني كنوجدو. صافي غادي ندير الدجاج من الاحسن يكون ناشف، تغسلوه على اتساع وينشف باش تشد فيه العطريه ولا يشد فيه التوابل اللي درنا. المهم كما شفتوا معايا من بعد دابا ها هو العصير تبارك الله راه طاب، ها هو غادي نطحنوا قدامكم دابا. وجدت الماء بارد، غادي نزيد على حسب نتوما كيفاش بغيتوه خاطر ولا بغيتو تزيدوا ليه شويه ديال الماء، بغيتو تزيدوا ليه شويه ديال الدانون حتى هو راه مزيان على حسب النكهات. صافي يلا على بركه الله باش نوجد العصير ديالنا ونحطو يبرد. شفتوا تبارك الله هو كيخرج لكم مازال كيشيط الخير. يعني كما شفتوا تبارك الله اقتصادي، اقتصادي وشتو ما فيه والو. 3 ديال الخوخات، ومن الاحسن اللي بغيتو ديروا 3 د الليمونات. انا كما قلت لكم بالنسبه للتحدي عطاني غير 2 ليمونات حيت الليمون شويه غالي. 2 ليمونات حسبهم ليا ب3 ديال الدراهم، و3 ديال الخوخات ب2 دراهم. ايوا شتي اليوم درت الاقتصاد. دابا تسنوا لكم دابا يقولوا لي واش الراجل الا جا وعطاك زعما شويه ديال الفلوس وعمرتي ليه الميده وقلتي ليه مازال شاط الخير، ما غاديش يفرح يبوس لك فوق الراس. يلا انتم معايا، هانتوما راه كيما شفتوا معايا راه حتى حاجه ما كنزيدها من المقادير اللي وريتكم، راه هما هادوك. هنا هي ماتيشا اللي قلت لكم 5 د الماتيشات، هنا دوك 3 ديال الدجاجات هما نقيتهم، والفلفله هي اللي شويتها ها هي. دابا غادي نوجد الزعلوك، غادي نقطعو ماتيشا هي الاولى، نحط لاصوص هي الاولى طيب، غادي ندير لها داك الدجاج. المهم بالنسبه للزعلوك هنا درت شويه ديال المعدنوس وفلفله، ديك الفلفله اللي شويتها قطعتها، وماتيشا. بالنسبه للعطريه ديال الزعلوك زيت العود تقريبا 2 معالق كبار، شويه ديال الملحه، انا غادي ندير شويه ديال التحميره وشويه ديال البزار وشويه ديال الهريسه. اصلا عندي كما قلت لكم بالنسبه للتوابل انا ما درت غير شويه، نتوما وقيتكم ما كيبغوش ليا ولا ديال الحار، ديري حاجه حاره ما ياكلوهاش. صافي وغادي نبدا نحرك، نخلي لاصوص ديالي يطيب مزيان. صافي من بعد غادي ندير ليه شويه ديال الكمون. كما قلت لكم كنخليه حتى لاخر لحظه باش كيعطي داك المذاق ديالو. الزعلوك كيتواتى وياه، وحتى ملي كتشويو الدلجان صراحه من الاحسن كيكون الزعلوك ما فيهش الزيت، ماشي بحال قليتوه. المهم هنا كما شفتوا معايا غادي ندير زيت العود، شويه ديال الثومه،
ندير شويه ديال الملحه، شويه ديال الطحمانه، شويه ديال الكمون، ندير شويه ديال البصل وشويه المهم بالنسبه لهنا انا وجدت باش غادي نبدا نقلي، خليت يعني هذا هو اللي بقى ليا، وبقات ليا البربه حتى غادي نشر منها. درت هنا بيضه اللي شفتوا معايا، وزدت لها شويه ديال الحليب، وهنا لا شابلور حتى هي اللي وجدت هنا في الدار، وغادي نبدا دابا نقلي. غادي نخلط هاد البيضه مزيان. بغيتو تكتفوا غير بالبيضه ماشي مشكل، انا غير ما عندي شويه د الحليب، تزيدوا واحد شويه د الحليب ماشي بزاف. صافي كما قلت لكم راه كينشف، ها نتوما شفتوه، من الاحسن زيدوا ليه مازال الدقيق باش يجي مقرمش. غادي نزلوه في هذا البيض والحليب. هانتوما بالنسبه للعافيه تكون مهيله. هانتوما مازال هانتوما شوفوا الشكل ديالو تبارك الله كيجي غزال، وتبارك الله 15 درهم هادي يعني تبارك الله. المهم جات فيها البركه. يلا بقات لي دابا غادي البربه هي اللي غادي نحضر. غنوجد معكم لاصوص فينيغريت اللي كندير صافي، وغادي نحط الميضه. بالنسبه لاصوص فينيغريت كندير شويه د لا موطارد وشويه ديال الخل، تقريبا معلقه صغيره ماشي بزاف. نخلط هادو مزيان صافي، وغادي نبدا نخلط نطلعها بزيت العود. غادي نزيد لها شويه ديال الملحه، شويه ماشي بزاف، وشويه ديال البزار، وغادي ندير شويه ديال الكمون، حيت الكمون كيتماشى مع شلاضه ديال البربه. صافي وهاهي لاصوص ديالنا واجده. هاي من بعد ما وجدت البربه غادي ندير في هذا لاصوص. بغيتو ديروا فيها البصله، صراحه البربه كتماشى مزيان مع البصله، مع البصله كتماشى مزيان مع البربه. بغيتو ديروها فيها حتى هي راه مزيانه. غادي نزيد شويه ديال المعدنوس، كما شفتوا معنا هذا هو الغداء ديال 30 درهم. تبارك الله جا فيه العصير، شو تبارك الله غنشربوا منه مازال يبقى. هذا الزالوب كما شفتوا معنا، هذه شلاضه ديال البربه، هذه شلاضه ديال خيزو مشرمله كتجي حتى هي بنينه بالثومه وزيت العود كما شفتوا. وهذا فيلي ديال لاداند جا على هذا الشكل، هذا جا الصراحه غزال. ايوا الحمد لله. نقدر واش ربحت التحدي ولا لا. المهم
هذا هو الغداء السريع والاقتصادي ب 30 درهم. كما شفتوا تبارك الله هذا هو الغداء ديالي الاقتصادي ولتحدي مع خديجه شهد ب 30 درهم. الحمد لله كما شفتوا راه بالحساب، الله اللي شاهد. ابار ما درتش غير التوابل والدقيق اللي والزيت اصلا كاينين في الدار. لا شابلو كما شفتوا راه وجدتها في الدار، كديروها من الخبز اليابس. كلشي هو هذاك الحمد لله. ومع كاس ديال العصير. شوف تبارك الله هذا العصير هذا شوف كتيجي خاطر وزوين، ما تشبعوش منه وبكميه وفيره. كما قلت لكم الا بغيتو تزيدوا ليه دانون راه كتزيدوه، ما بغيتوش تزيدوا ليه نتوما كيبقى الاختيار ديالكم. ايوا مرحبا بكم معنا. وكما قلت لكم هذا بالنسبه التحدي عنده حتى واحد الرساله ان المراه تمشي مع الوقت. كل وقت وقتها، يعني لا قدر الراجل يخلي لك 20 درهم ولا 30 درهم تقدري ديري منها الغداء وتفرحي عائلتك. وهو غداء متكامل فيه الخضره وفيه حتى اللحوم. يلا نتمنى يعجبكم الفيديو، ما تبخلوش عليا باللايكات. ومرحبا بكم المتتبعين والمتتبعات ديال الاخت خديجه شهد، وكنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. ومع السلامه، باي باي.